سن المستخدم معانا النهارده يا جماعة سن 4 عسلي، وخيط الرمال خيط 25، وخيط الأساسي الدكر من 30، وغماز غلة غماز صغير اهوت يا جماعة. هنبدأ إن شاء الله بعد ما طعمنا الغلة ننزل في الدور ونقول بسم الله الرحمن الرحيم لجوه كده، ونبدأ نحضن بسنارتنا كده على الجسر بحيث يبقى ايه الغماز نايم كده على المية نص كسرة كده أو كسرة كاملة، ويبدأ إن شاء الله يغمز. وأي حاجة تطلع إن شاء الله معانا هنوري لحضراتكم، تابعونا. رمينا السنارة التانية يا جماعة. طبعا الحتة البيضة ايه لسه ايه مطلعينها اهي نص كفة اهي، بس طبعا الحتة البيضة دي ايه السمكة البيضة البلدي دي بتكبر وبتوصل 2 كيلو 3 كيلو و4 كيلو كمان، وممكن توصل حجمها ل 6 و7 كيلو في الايه في المية عندنا هنا. بس طبعا معظم اللي بيطلع الايه النصاص والرباع، ولو طلع مثلا ممكن يوصل طلع من هنا من البحر، لسه مطلعين البحر ده السنة دي 2 كيلو وربع، والسنة اللي فاتت مطلعين 3 كيلو، فدي صغيرة ما ينفعش ايه ناخدها، فعشان كده هنرميها حفاظا على الثروة السمكية. دي كانت أول رزقنا، ربنا يعوضنا إن شاء الله باللي أحسن منها. ننزل تاني يا جماعة كده، ننزل نقول بسم الله الرحمن الرحيم زي ما حضراتكم شايفين كده، ونحضن خالص كده على الجسر كده خالص. الغماز يا دوبك باين، وربنا ييسر إن شاء الله وتغمز بإذن الله، لأن السمك طبعا مش راضي ياكل في القلبية، فرمينا مراية خفيفة كده على الجسر، وهنبدأ ايه نصطاد على ايه على الوش الواطي، على الوش القصير يعني. ده الشكل ده كده، طرف الغماز ظاهر اهو عشان يبقى واضح اهو. واي حاجة تطلع معانا ان شاء الله هنوريها لكم، تابعونا. النظر يا جماعة، وادي حتة بيضة اهي بالصلاة على النبي، يا دوب شطة اهي، حتة بيضة نص كف كويس اهو، حتة بيضة حلوة اهي الصلاة على النبي، حي ولسه جاي يا جماعة. مريحة خالص على الجسر اهي، غمزت اهي بسم الله اهي اهي يا جماعة بالصلاة على النبي، بالصلاة على النبي. حتة ايه حجاري لحظة واحدة اوريها لكم اهي يا جماعة، حتة حجاري اهي زي الفل، واللي جاي احلى ان شاء الله. خليكم معانا. ورا بعضه يا جماعة، ورا بعضه، حتة حجاري وحتتين بلط ابيض اهوت 100 100 ما شاء الله، ورا بعض اهو ما شاء الله. حتى الحجاري لسه في ايديا، لسه مش حاططها في الايه في لحظة واحدة بس عشان امسك التليفون بايديا. ادي الحتة الحجاري ايه الاتنين اهي وقعت على الارض اهي، لحظة اهي حتة الحجاري، والحتة التانية ايه وقعت من ايديا ايه مسكتها اهي، لسه ما حطيتهاش في الايه في الشبكة لسه. هنحطهم مع بعض لحظة واحدة، بسم الله. نطلع كده شبكتنا الحلوة كده من المية، بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة حتى البلطة اهي، والتانية اهي تمام، والحجاري ايه اهي. نبدأ بقى ايه نحطهم، وخليكم معنا في اللي جاي. وادي حتة بلطي لسه طالعة يا جماعة، حتة بلطي زي الفل لسه طالعة حالا اهي، بترفرف اهي.
صباح الفل. ننزل بقى بالصنارة في الدور التاني ده يا جماعة. طبعا في احد المتابعين الكرام علق قال انت بتعلي في دور وتصطاد في دور وتطلع سمك من دور ثالث. انا عندي يا جماعة على المية على البحر هنا دورين، وعلى المصارف دورين او 3 ادوار على المصارف. فانا بشوف الغمزة هتشتغل فين، واشوف انهي دور هيحضر غمزة وهيشتغل معايا سمك، وبنزل عليه بجرب على دور وعلى 2 وعلى 3. الدور اللي بيشتغل كله برمي فيه مرايات، والدور اللي بيشتغل هو اللي بصور عليه. فتحياتي لكل جميع المشاهدين وجميع المتابعين الكرام، واي حد يعلق على دماغي من فوق. بس يعني يركز معايا شوية، هتعرف ان انا بعلف الدور، واللي بعلفه برضه بصطاد فيه وبطلع منه اكتر من دور. اللي بيشتغل معايا هو اللي بصور فيه. غمزة يا جماعة، بسم الله. لو ملاحظين كده ايه، غطسة صغيرة تسحب ان شاء الله بقى. بسم الله. تغمز يا جماعة. بسم الله. يلا ها تغمز يا جماعة. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. حتة بلطة يا 10 على 10 اهي، حتة بلطي والصلاة على النبي 100%. بيرفرف زي الطير اهي، على رأي الأستاذ محمد مصلحي، بيرفرف زي الطير. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. حتة اهي يا جماعة، ايه حجاري اهي، حتة حجاري ما شاء الله على اللون والجمال، سبحان الله. 100 اهي. الصلاة على النبي. نسمي بسم الله وننزل لجوه كده يا جماعة، حضن سنة عشان بس يبقى الغماز كده ايه مكسور شوية على المية بالشكل ده كده، وان شاء الله تبدأ تغمز معانا، ربنا ييسر. غمزت يا جماعة اهي، يلا. ثابتة مكانها ما سحبتش، تسحب نضرب عليها كده ايه وننزل تاني، نشيل اللي فيه ده وننزل تاني، ننزل. رايحة الصلاة على النبي. سمكة صغيرة يعني نرميها وننزل ايه وننزل تاني، هي هتقع لوحدها. بسم الله. ننزل نريح كده ونمسك السمكة دي كده ايه نرميها بالشكل ده كده.
بحيث ترمي بعيد على الدور عشان ما تعملش قلق تحت. الصلاة على النبي، الله أكبر. يلا الحمد لله مفيش نصيب. وده يا جماعة حتة حجاري لسه طالعة معانا اهي، ايه نص كف كبيرة اهي، حتة حجاري حلوة اهي بالصلاة على النبي، لسه طالعة معانا حالا اهي. ربنا ييسر. هننزل بقى يا جماعة الغلة اهي متطعمة في السنون اهي، ونبدأ ننزل بسم الله، نريح سنارتنا كده ونحضن على الجسر كده زي ما واضح مع حضراتكم. وفي مراية تحت الغمازة اهي لو شايفينها، مراية صغيرة اهي. وربنا ييسر ان شاء الله تبدأ تشتغل معانا. سحبت يا جماعة اهو يا جماعة، لسه طالع حالا اهو، لسه طالع حالا بيرفرف زي الطير اهو، على رأي صديقي الأستاذ محمد مصلحي وبلدياتي، بيرفرف زي الطير. اسفين على منظر الدم، بس طبعا ده ايه مكان السن، ما هو ايه طالع طبعا ايه السن ظاهر اهو. تحياتي. وادي كمان حتى لسه طالع معانا يا جماعه، حتى لسه طالع معانا اهي بالغله اهي. العب يا بولتي. وادي واحده شكمه يا جماعه، او لطش او شمط زي ما اي حد بيقول يعني، طلع معانا اهي، لسه طلع معانا اهي، شمط او لطش او شكل. تحياتي. تغوز يا جماعه، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. حته بلطه يا 10 على 10 اهي، حته بلطي وصلاة على النبي 100%. بيرفرف زي الطير اهي، على رأي الأستاذ محمد مصلحي، يرفرف زي الطير. وادي حتى لسه طالع معانا يا جماعه، طالع ايه حته طالع شمطه اهي. احنا نازلين بالغله زي ما حضراتكم شايفين كده، وغمزت وبننتش ايه، طلعت ايه معانا الحته ديت من الحلقه اهي، من زورها اهي، حته ايه يعني ايه 3/4 كفه اهي، بترفرف اهي ما شاء الله. يا ريت بقى تدعمونا بالايه، باللايك، لايكات كتير قوي، والشير وسبسكرايب لو كنت لسه ما اشتركتش معانا في القناه. تحياتي للجميع.